صحتنا وراحتنا الكبيده ديالي. حنا المهم تزوجنا بالشنطات ديالنا اختي، وجبنا الشنطات ديالنا يا اختي. والبنات اللي مزوجين حتى هما، يعني ام الشنطات اللي بحالي اللي مزوجين بالبراني، صحتكم وراحتكم الكبيدات ديالي. بعدا مهلين فينا رجالنا ياك بعدا يا اختي، ما مخلينا من حتى شي حاجه، وبالاخص البنات اللي كنعرف انا مزوجين في تركيا. اش منكم يا رجال اللي مزوجين السوريين، ولا مزوجين الاتراك، ولا مزوجين عراقيين؟ فينكم البنات؟ بانوا هنا، فقسوا لي البايرات، فقسوا لي البايرات. هادو بعدا اللي كيدويو راه مساكن غير جالسين شادين ال connexion، ما لاقين لا راجل لا والو، داير رجل فوق رجل وكيدويو. والبنات اللي ما كيدويوش وبنات الناس وداخلين سوق روسهم، سيروا اختي الله يسهل عليكم، الله يعطيكم شي رجاله بحال ديالنا، الله يسهل عليكم ويعطيكم شي رجاله بحال الراجل اللي عندي بعدا انا، نتمناه لكل بنت الناس، نتمناه ليها. وسيري اختي تيا تيا اختي، تفقسي لي خوتي الكبيده ديالي، نعسي نعسي كبيتي، نعسي نعسي كبيتي.